شنو هذا السبلت ناصب علي؟ انزل يطفى، اصعد يشتغل، والله خبلني. النوب شنو هذا الصوت البي؟ تحس هاي اخر انفاسه يريد ينفجر من الحر. خل انزل انام وهاي اخر مرة، اذا طفى الا اشمره من فوق السطح ونروح انا وحياه ونجيب غيره. استغفر الله، هم طفى السبلت. يعني الواحد شلون ينام اذا الشمس معاديته والكهرباء معاديته والسبلت معادي؟ بالله واحد وين يروح بهذا الحر؟ النوم فتح روحه لوحده، تحسه يقول لك راح اموت من الحر، اريد هوا. خل اصعد اشوفه، امر لله. هالمرة طافي كلش من فوق. شنو معقولة امبيرية هاي؟ حياوي حياوي حياوي، تعال تعال. ها طاهر، ايش بيك تصيح؟ تخبلت من الحر؟ اقول لك هاي كهرباء ومبير. كهرباء هاي؟ يعني السبلت عطل؟ شنو انت سبلتك لهسه ما عطلان؟ وانت متاني يعطل؟ لا بس اقول على هذا الحار ما عطل عندك ماطور compressor؟ اقول لك عندك رقم ابو السبالت؟ خلي يجي يشوفه. خاب انت والله بطران، وين اكو واحد يطلع بهذا الحر؟ ما اشوف الشمس تحمس حمس. والحل شنو؟ الحل خل نروح انا وياك نسبح بالشط ونبرد. لا يا اخوي، شو يوديني للشط بهذا الحر؟ راح انام. وين تنام؟ سبلت وعطل. راح انام على المروحة. اذا ما قدرت تنام خابرنا حتى نروح للشط. تمام يلا رايح انا. والله بطران طاهر، يريد السبلت ما يعطل. والله على هذا الحار السبلت يراد له سبلت. شنو هاي؟ شو وقفت المروحة؟ طفت الكهرباء وعطلت. والله من الحر ظلينا حتى ما نعرف شنو. خل اقوم ابرد بالحمام احسن لي.